السلام عليكم. بغينا نوصل واحد ال message. علاش كنشوفوا هذه الظاهرة هذه بالخصوص في المواسم ديال الاعياد؟ وشنو هاد الظاهرة هذه؟ هاد الظاهرة هذه هي شراء الملابس، وهاد شراء الملابس الاغلبية كنكتشفوها في هاد المواسم ديال العيد الصغير والعيد الكبير بالاكتظاظ. هاد الظاهرة هذه يعني كنشوفوها حنا ماشي صالحه في المجتمع. علاش؟ تقولوا لي واقيلا خاي جمال انت غير كتخربق. علاش؟ يعني قبل العيد الصغير ب 15 يوم او 20 يوم ما تمشيش تشري الملابس لولدك او لمراتك او لراسك، كنبقاو حتى لديك يومين ديال العيد، 3 ايام ديال العيد، وكنمشيو يعني كنعملوا يعني ازدحام في المحلات ديال التجاره، وكنمشيو.